Jumlah kerusakan di sini tidak ada bandingannya di tempat lain di seluruh jalur Gaza, keluh WMM Ziad Al-Madoun, yang kembali ke rumahnya yang hancur di kamp Jabalia di Gaza Utara, beberapa bulan setelah melarikan diri dari tentara Israel. سكر صار. هذه كل رجعنا على المدرسة ففوجئنا بأنه لم تبقى حياة كاملة، وهي صفي موجود كان مليان الفراش ومليان فيه شاشات تلفزيون وبطاريات ومعلقات وأكل كله. رجعنا على رماد سكن، يعني فيش حاجة الحين احنا نغطى فيها، فيش شيء نستفيد منه، فيش يعني كما خلقتني يا رب، لا دور ولا فراش ولا عفش ولا حاجة، فيش شيء نستفيد منها. هيك احنا يعني الحمد لله دمرنا تدمير كامل، وفيش حدا مطلع علينا بوجه يعني بعين الرحمة. بيت لهي كنا عايشين هان وشردنا لما خشوا اليهود، فبس طلعوا جينا نشوف اغراضنا. يعني عايشين احنا جنبكم زباله في خيمه. كميه الدمار ما انوجدتش في قطاع غزه كله، لا عمرها صارت في صبرا وشتيلا ولا في اي بلد عربي ولا اجنبي. كميه الدمار مش طبيعيه في جباليا، بس صامدون ان شاء الله، ولا حدا بيكسر عزيمتنا رغم دباباتهم وطياراتهم. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.